أعزائي المشاهدين، أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم على الأستاذ علاء الدين، القناة ديالكم إيزي كونتا. اليوم إن شاء الله كيف ما وعدتكم أنني غندير ليكزارسيس 2. في ليكزارسيس 2 اختاريت اون ديفيرونت ميثود أو بيان ديال كومون كالكولي لي زاشا كونسومي لي زاشا روفوندو. غنبقاو في نفس الدرس ديالنا. عطيت بالونس عاوتاني افون انفونتير ابخي انفونتير. السؤال المطروح اللي غادي تقول شفتي لا فيديو الاولاني ولقيتيني عاطيني بالونس، شفتي لا فيديو الثاني ولقيتيني عاطيني بالونس، غتقول لي واش حنا غنخدموا بلي بالونس؟ غنقول لك وي. تقول لي علاش؟ غنقول لك لان توجور لو سي بي سي كيكون ابخي انفونتير، و ابخي انفونتير اوتوماتيكمون سوا كاينين دو كا اللي غيقول لك ايتابلير او بيان رومبلير لا بالونس، يعني هذه حاجه، ولكن ما غيقولش لك رومبلير لي زاشا لان لي زاشا ديجا كيكونوا معطيين. سوا يقدر يقول لك رومبلير مثلا كيما غندير عليهم 3 ديال مارشانديز، remplir les provisions s'il y a des calculs, on a remplir ou bien la variation du stock. Oui, فانا كنراهن على هاد الجوج يقدر يحيدوا وحده ويعطيو وحده. وتقول لي انا كيفاش غندير لها؟ نقول لك راه سي سامبل، يعني كيف ما كان الحال نقدروا نديروا لها. باغ اكزومبل مثلا نختار وحده 1 2، يعني سواء الاولى سواء الثانيه اللي بغيتو نحيدو. باغ اكزومبل مثلا نحيدو 500000، نقولوا كيفاش اي رقم بغيتي نحيدو يعني كما كان، ولكن ضروري غيكون عطينك لو سولد انيسيال اي لا فارياسيون ديال لو ستوك. هنا غنبداو التمرين ديالنا. فهنا فارياسيون ديال لو ستوك كيف ما قلت لكم ديما لو ديبي كيكون ان ستوك انيسيال اي لو كريدي كيكون ان ستوك فينال توجور. وهنا عندي ان سولد كريديتور لانه ديجا شفتو تما ديال 72000. علاش؟ لانني خديت في الابخي انفونتير. سولد انيسيال بيان ستوك انيسيال كيكون عندي 428، ها هي 428. وكيفاش غنلقى الكريدي؟ كيف ما درنا من قبل لو ديبي موان لو كريدي ايكالا عندي سولد كريديتور على موان ان سولد كريديتور. هنا عندي موان ان سولد كريديتور، فهنا ديبي موان كريدي سي موان سولد كريدي. شي كون كان عاطينا كريدي هنايا غنقصوا مع بعضياتهم غتخرج لي موان، غنقول لك 72000 سي ان سولد كريديتور. مين عطيني موان ديبي موان ديها الجهه الاخرى، يعني موان ديها الطرف الاخر تولي بلس سولد كريديتور كتساوي موان ديال الطرف الاخر تولي بلس كريدي. يعني سامبل. راه هنايا ديبي موان يعني 428000 يعني بلس هي بلس 72000. الوغ اللي غتعطيني 500000 فهي اللي غادي نحطها في لو كريدي 500000. اوتوماتيكمون كنعرف ان لو كريدي 500000 سي ستوك فينال. اوتوماتيكمون غنجيو غنكتب هنا 500000 لانه هو لو ستوك فينال. كما قلت لكم اعزائي التلاميذ، راه كيف ما بغاو يجيونا خصني نكون انا متمكن من لو كونت ديالي. كيف ما كنعرف دابا ولا لو كونت شيماتيك ساهل، ستوك انيسيال ستوك فينال، calculer entre les débits crédits. S'il est plus, c'est un solde débiteur. S'il est moins, c'est un solde créditeur. فانا كنكون انا تمكنت من لا فارياسيون ديال ستوك ديالي. اش كيبقى ليا؟ السؤال الثاني calculer le poste achat revente de marchandises اللي هو لو بوست 611. كيف ما كنعرفوا لو بوست 611 هو هذا. فانا غادي نتطرق لواحد الحاجه اللي انا ما قلتهاش قبل، achat revente de marchandises اللي هي لي زاشا نت. فلي زاشا نت ça fait exprès انني كتبت لي زاشا نت. parfois كيقول لك لي زاشا نت est égal، لي زاشا نت est égal لي زاشا موان لي. شنو هو النت؟ يعني النت خاليين من لي غوميز او لي ريدكسيون. يعني لي زاشا كنحيد منهم لي 3 زير كتعطيني الاشا نت. يعني pour reformuler لا فورمول ديالي سوا غتكون اشا موان لو ستوك موان 3 زير، او بيان نقدر نكتب انا لي زاشا نت. alors les achats nets moins la variation de le stock. Alors moins la variation de le stock. Les achats nets moins je vais les achats nets moins les achats en total moins les 3 heures moins la variation de le stock. يعني شكون هما les achats nets؟ les achats عاديين moins la variation de le stock. فهنا pour calculer les achats nets احنا غنحسبوهم دابا هما الاولين كاع مثلا. إلا قال calculer les achats nets فين هما لي زاشا عندي؟ هما هنايا 536000. alors 536000 لي زاشا موان لي 3 زير اللي هي 105000. alors موان لي 3 زير اللي هما 105000. فهنا غتعطيني 431000. تعاودوا تاكدوا فانا درت غير جست ان كالكول مونطال. فهما لي زاشا نت. بما ان لقيت لي زاشا نت شنو خصني نحيد منهم؟ لا فارياسيون ديال لو ستوك. alors هنا pour calculer les achats revendus de marchandises soit نكتب الاولى سوا الثانيه سي لا ميم شوز.
فهنا انا اللي كيهمني راه بعدا نحسبوا لا فارياسيون ديال لو ستوك. كيف ما قلت لكم بغيتو ديروا الطريقه العلميه بغيتو تعاودوا تحسبوها. لو ستوك فينال موان لو ستوك انيسيال. ستوك فينال سي 500,000 موان لو ستوك انيسيال 428,000. فهنا شنو غتخرج لكم؟ غتخرج لكم بلس 72,000. فهنا بلس فاش؟ في لا فارياسيون ديال لو ستوك. الوغ لا فارياسيون ديال لو ستوك شنو خرجت ليا؟ بلس 72,000. À quoi est égal les achats revendus de marchandises؟ دابا شوف شحال درت من طريقه ديال لي كالكول باش تفهم فين ما حطوا لك لي كالكول ديالك. حسب لي فارياسيون ستوك، حسب لي اشا نيت. فا كوا est égal les achats revendus؟ انا نشوف الطريقه الاولى ديالنا هما لي achats moins les 3 R moins la variation ديال لو ستوك. Alors les achats moins les 3 R حنا كنا ديجا حسبناهم هما 431,000 moins alors moins يعني moins هنايا شنو خرجت لنا بلس 72,000 اللي هي موان. هي موان بحال بلس ما كتبانش، هي موان. الوغ وغادي نحسب لو كالكول ديالي. فانا ما عرفوش هنايا بوغ كالكولي. الوغ 0 0 0 هنايا 1 موان 2 لا ناخدو الوغ اللي هي 11 غتعطينا 9. 9 الوغ 43 moins 8 alors ça t'égale 38 35. هنا خرجنا 359,000. هنا لو بغيتي تحسب بهذه الطريقه الا كنتي انت متمكن من هادشي وهادشي اللي كنقول ان تكون متمكن من الفارياسيون ديال لو ستوك ديالك. فسينو الا ما كنتيش متمكن من لا فارياسيون ديال لو ستوك ديالك فانا كنقول هنايا غنجمع تو سكي ديبي وغادي تحيد منه تو سكي كريدي. فهنا تو سكي ديبي الوغ نعاود نحسب لي زاشا ريفوندو دو مارشانديز. Les achats revendus de marchandises نعاود نحسبهم. فين انا قلت لكم ستوك ما كنحسبوش، بروفيزيون ما كنحسبهاش. شنو غنحسب؟ لي زاشا لي فارياسيون ديال لو ستوك اي لي 3 زير غابي ريميز ريستور. ديبي غنجمعها غنحيد منهم لي دو كريدي. الوغ هنايا اللي غادي تخرج ليا 536,000 moins 72,000 alors moins 105,000. هنا شنو كتعني ليا؟ الا حيدت هادي ناقص ناقص حيت بجوج مكريدي راه كيف ما درت انا نعاود ناكد لك 50 moins 105,000 هاي هنا moins 72,000 هاي هنا غتخرج ليا اوتوماتيكمون 359,000. بغيتي تعرفها بالبالونس وي، بغيتي تعرفها بغيتي تعرفها بلي كالكول فهي حتى هي وي. كنشكركم اعزائي التلاميذ على المشاهده ديالكم، شكرا بزاف، مرحبا بكم معنا، شكرا على تتبع القناه ديالكم. كنتمنى ان يكون هاد جوج تمارين كانوا فيهم الافاده بزاف ليكم ان شاء الله نهار الامتحان. اللي كنصحكم به طارد عليكم، شوفوا امتحانات اخرين اللي هما يكونوا، شوفوا الكوريكسيون، حاولوا تخرجوا امتحانات ومن بعد غادي تفهموا بو بو. هنا راه تقريبا درت كل شيء، حاولت اني نعاود نشرح شنو هي لا فارياسيون لان هي النقطه كما كنقولوا النقطه السوداء اللي كتكون هنا عند التلاميذ. شكرا على التتبع ديالكم مره اخرى، السلام عليكم.